الو، ها ابويا، شلونك؟ ها؟ ايه، اجى اجى الراتب، اجى الراتب، اجى. إيه، خلي يجوني بريخاتي. اجى الراتب، اجى الراتب يا ابوي، اجى الراتب، اجى الراتب. احرس فريخاتي، خطيه ظالين بدون نسوان، كل واحد عمره 37 سنه، 38 سنه وما متزوج، ضالين ضالين فريخاتي خطيه. وينهم؟ وينك ابويا؟ صيح لي الفريخات. هسه انا افكر بجواز الفريخات. هسه عبايتي صاير لها 10 سنوات، دشداشتي صاير لها 5 سنوات، جفيتي صاير لها 20 ما شقد. هنا من جابها على زمان جد سويتي جابها لي وبعدني ما مبدلها. هسه يا فريخات يا دنيا، خل اشتري لي هديمات ويا وزر ويحتي ضال بدون جواز. ما هم اليوم وين صاروا؟ هلا هلا ابويا، شلون؟ شنو القضية مالتي؟ شنو القضية؟ ثول ثول. شنو السالفة؟ انت طايح خوش. يا ثول. ها ابويا. باي. ها ابويا، وين كنتوا؟ وين كنا هنا؟ هلا ابويا. مالك ثول، ايش بيكم؟ آسف. ابويا، ايش بيكم؟ ايش بيك؟ باي. ايش بيكم؟ وين؟ هذا ابوي، هذا عقابك. ها ابويا، شلونكم؟ والله الحمد لله. شنو ابوي اليوم؟ متونس. فرحان اليوم. نش نش اليوم، نش. ها؟ نش. جابت نعجته؟ لا اريد ما نروح قلوبنا. وانا ها ابويا، شاورك لا، مزوجك انا؟ لا، لا، لا. اقعد شاورك. تعال ابويا، تعال شاور ياكم، تعال. حسبالي ابوي. شاور يا ابويا، يلا وصلنا 4. جاب احنا مبارك وحده. هذا اخوي الغيب وضاق شوفه. ابويا، خل ازوج روح وانا بزوجكم. اروح. تعال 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 ازوجك، تعال. اروح ابوي، اروح. ثول. ابوي شنو؟ تو احنا وين رحنا؟ ابويا ازوجكم بس هذا. ابوي بيع شفنا عجو عرسني. ابويا وين خطي؟ ابوي شنو خطيت؟ تجيب وتكون بيهن، المن رايدين. ابوي بيع عقاب، بيع عقاب. ولا مشتري لك ملابس، لا مشتري لك جفيات، جفيتك انت جايبها. ابويا الكم كله هذا ضامه لكم. انه؟ اي الكم كله. ولا انت لحد الان ها شوف ضال يسلك. شوف هالملابس. لا ابويا الكم. شقيق. ولكم هذا الكم. شوف زوجني. ابويا ازوجك ازوجك بس مو هسه، خل اتزوج انا. خل اتزوج انا. ابوي يفكر بالزواج وعايفني. خلنا نروح حق الوالد ابوي. لا ابويا، لا ابويا. وين ريد مرة؟ ابويا هسه تلاقي لك مرة. كان تلاقي له؟ انا لاقي بس انتم لاقي. تعطيني اياها. شلون ابويا؟ هاي مرت ابوك. بحس مرت ابوك ابوي بعد ما معرس. مرت ابوك بحسبة امك. ابويا ابويا محتاج لي 2000. ابويا كل شو محتاج. شوف كل شو. قاعد يقول ترى ما شبط. لا ابوك انا ولا ابوك. شلون تتزوج؟ وين؟ ابويا اتزوج انا ضامني كم فلس. طلع بعدين 2000 تروح تشتري لنا لفات انا واخوي جوعانين. والله ابوي. ابويا تو وديتك. اخر يوم جبت بكر طماطه صار له 5 ايام يمكن، وتقول لي الوالده كل يوم ما يسوي راسين طماطه. اي جاب يا شنو اقتصاد شنو نظام. ويا اقتصاد قطعنا الجوع، شوف اخوي راح ينقطع. النظام هين ما عندي. لا. محمد ما تموت عندي. باكر تموت واخوي ياكلها. اخوك تاكلهن؟ انت تاكل. صار ابويا انت تاكلهن. ولا تطيح بين، خل تطيح بين، وين دافنين؟ ومنين ما عندي. ما ولا فلس. بيتش عقالة تقول كيبل ما كهرباء. لا ضامنه ضامنه. لا لا لا. ابويا انتم اليوم وين كنتوا؟ وين رحتوا؟ وين رحنا؟ هذا يسحب النعجات وهذا ما يروح لا ياخذنا وياه، ترى الغيول هذا فاهي. ابويا اخوك. يقول يروحن. ما تخاف انت، ما تخاف على اخوك. خاف على اخوي ايش ماله؟ عاوزه كبر؟ اخوك بعد ما يقول. ابويا هذا عليك هذا. صاحبي. شنو اخو ماكو شيء. الو. الو على شو؟ هلا حيدر شلونك؟ هذا الرصيد ما عندك ولا من عندك؟ ابوي اول متصل، اول متصل باكر تموت تحطنا على قبرك. لا لا وياك وياك. شنو؟ ها راح تجي لنا؟ شلون؟ يجي لنا. راح تجي لنا؟ يجي لنا. حياك الله. شلون؟ لا والله. شنو؟ تتغدى عندنا. تتغدى عندنا؟ شو ما عندنا ابويا، ما طابخين ما طابخين. حياك الله بالباب دايسه؟ ابويا قلنا شلنا شلنا احنا شلنا. احنا شلنا شنو؟ نضج الوالد ابوي. يلا يلا جاي جاي. وين؟ تعال تعال، وين رايح؟ وين؟ وين؟ ابويا راح قلنا ما موجود. ابويا صاحبي جاي من غير محافظه. ابويا يا محافظه يا دنيا. روح قل له ما موجود. وش بيك انت؟ روح قل له ما موجود. وانت خير وتقعد شنو؟ بالديوان. اقعد بالديوان بس مو وين مثلك البيت يصير واحد يطردك. بويا ما حد يطردنا انا، بس شنك قلت له جايبه؟ شنو جايب؟ بس صاحبي جاي. شوفه ويا يشوفك برا ما اشوفك هنا. تو رجع وسوق الغدا ابوي صبت 12. راح اجيب ابوي حتى لو طقت جلطه خل طقك. اصرف المنظام ما تقول لي. يا ابوي موتوني موتوني حيرتك فاهم؟ موتوني يا ابوي. رجع والله وجعني يا ابوي. ابوي الباب تفلش. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا حجي. حلو. استريح. هلا هلا بك هلا هلا. ابوي هذا حجي. استريح استريح ابوي استريح. شو اخبارك؟ شنو ابوي تشلبت؟ استريح استريح. شلونك؟ هذا ابوي حجي صاحبي من حيدر. شلونك حجي؟ شلونك؟ شلونك؟ شلونك ابوي؟ الله يخليك. شلونك حيدر؟ شلونك مثلا زين؟ والله الحمد لله. نسولف. نعم ابوي. دخل اخوي. ها ابوي ايش عندك جاي؟ بعد حجي جاي اتغدى يمكم اليوم. شلون؟ الساعة 12 هسه. اي حتى لو حجي اتغدى وعشيكم. شو ما بعرف. حياك الله ابوي حيدر. اسكت ابوي خل نسولف. ابوي شو ما بعرف. حجي صيح على الولد انت. ها؟ بزلهم صاروا لا صيح عليهم. فريخات دولي لا، بعد. لا. فريخات بعدهم. هذا ابوي كله هيك. خلاص هذا سن. طابق عندنا. اقعد خل نسولف. خل نسولف. بس حجي ان شاء الله انا بعد اليوم غدايا ابوي يمكم. ماكو غدا كل شيء ما طابخين. لا والله. كل شيء ما طابخين. حيدر ما شغل هذا ابوي ترى. هسه هي مو الي. شو هسه هي؟ انت مصمم تتغدى عندنا مو؟ غدا وعشاء. لا ابوي بس غدا هسه راح اروح اجيب لك غدا ابوي. ابوي انا اجيب لا انا. اقعد لا أبوي. اقعد ابوي اقعد. أنا اقعد راح اجيب لك غدا. ابوي ما يصير. اقعد ابوي. ابوي مو تاخر من المطعم من هنا. اي ابوي هسه راح اجيب. هذا عنك. لا ابوي انا. السلام عليكم. ابوي كيف بسرعه؟ ابوي اي هذا المطعم قريب علينا. رصيني هيك. قريب علينا. حياك الله ابوي 100 هلا بيك. ها، شنو؟ غدا ابوي. احنا قاعدين اعذرنا عن التقصير. شنو يا حجي؟ ابوي شنو؟ ابوي هذا رجال صاحب رجال من الناصريه ابوي. ها؟ ابوي كباب. شباب. ابوي فين اعطينا 10000؟ ابوي حجي هذا شنو هذا؟ 10000 راح اجيب كباب واجي. هذا كباب. وهذا شنو؟ هذا عصير. عصير شنو؟ عصير بالنعناع. وبالنعناع. بس اكل؟ وهذا كباب باللحم. تفضل ابوي تفضل تفضل. ابوي كاب ابوي كاب كاب. بس شوي حجي خليك. ابوي شو؟ اعذرني هذا لا ابوي لا ترى. شو واكل بالعافيه. خلي خطارك ياكل، خلي خطارك ياكل. ابوي ايش ياكل ما يجي؟ خطارك كباب. كباب كاب ابوي. كباب مو كباب. بابا شايف بص ابوي. كاب. تعال ابوي وينك مثنى؟ لا ابوي ابوي خذهن خذهن وديهن. انا ما اخذهم ابوي. كاب ابوي كاب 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 ابوي وديهن وديهن. ممكن ابوي. تغديت؟ ايه تغديت بالعافية. ابوي يلا ما وراك شغل؟ حجي بعد العشاء. تعال ابوي مثنى. لا ابوي. ابوي انت عازمه هذا خطارك؟ ليه ابوي شغال مو قلت اكمل. عازمه للغدا مو؟ العشاء. ابوي ها ابوي انت عازمه؟ ميل هاي صار عائلية. يا صاحبي. حتى لو صاحبك شايف عنده خصوصيات ويانا. بس حجي بعد انا عشاء يمكم. لا ابوي ماكو عشاء. شنو حجي ماكو؟ لا يا اخي حياك الله واهلا وسهلا. بعد الا اتفقنا عشاء يمكم. ابوي شنو ما وراك طريق انت مالك نية تروح؟ حجي مثنى موجود يوصلني. ابوي مثنى. عشاء هناك انا اتفقت وياه يجي يتعشى ويتغدى باكر الصبح. عشاء هنا ابوي. وين يمشي هسه؟ وين يمشي؟ والدنيا سبل وحده بالثنتين لمتى يوصل؟ ابوي فر وجوهكم عشان اخذ عشاء. فر وجوهكم. رضا ابوي رضا ابوي بالغدا حياك الله حبيبي. ليه؟ اليوم سوالف للصبح للسطح. ايه وش ابوي؟ ايه. ابوي انا ابوي ما يسوي.